بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي المبعوث رحمة للعالمين. ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير وفي أفضل حال. هنبدأ بإذن الله. البداية بتاعتنا عبارة عن الهارت ساوند، ومن خلال الهارت ساوند هندخل على جزء بعد كده بإذن الله عبارة عن الميرمرز، وطبعا هي عاملة عقدة لناس كتير. وبعد ما نخلص الميرمرز بإذن الله ناخد جزء عن الدايناميك اوسكالتيشن في فيديو بعد كده. وبعد كده بإذن الله ندخل على الفالفولار هارت ديزيز، نتكلم على الميترال ستينوزس، نتكلم على الميترال ريجيرج، نتكلم على الاورتيك ستينوزس، نتكلم على الاورتيك ريجيرج. فالموضوع ماشي بالتسلسل ده على هيئة سلسلة فيديوهات بإذن الله ورا بعضها. أول جزئية عندنا هنبدأ نتكلم على الهارت ساوند، أصوات القلب. طبعا احنا عندنا الأصوات الطبيعية في القلب، عندنا حاجة اسمها ايه اس واحد، وعندنا اللي هو عبارة عن اللي هو الاس اتنين. تمام كده؟ دولت عبارة عن الأصوات الطبيعية اللي احنا عارفينها من ثانوي، اللي هو لبطب لبطب. فاحنا عندنا اس واحد بيمثل لب، واس اتنين بيمثل طب. فاحنا عندنا لبطب لبطب لبطب. ده بالنسبة لي اللي هو الأصوات الطبيعية اس واحد واس اتنين. عاوزين نعرف اس واحد ده هو حصل الصوت ازاي، عاوزين نعرف اس اتنين ده هو حصل الصوت ازاي. الحاجة اللي بعد كده سؤال بعد كده، هل في additional sound ولا لأ؟ هل الموضوع مقتصر على اس واحد واس اتنين؟ لا. فاحنا عندنا برضو اس تلاتة، وعندنا اس مين اس اربعة. فنركز على الكلام ده. امتى يظهر اس تلاتة؟ سؤال مشهور. امتى يظهر اس اربعة؟ سؤال من الاسئلة المشهورة. كل الكلام ده احنا هناخده، لكن احنا بنعمل ايه؟ بنعمل تمهيد للموضوع بتاعنا. لما نيجي نتكلم على اللي هو القلب، لو جينا نرسم اللي هو القلب عندنا، فاحنا عندنا اللي هو بالنسبة لنا ده عبارة عن اللي هو الليفت فينتريكل، ودي بالنسبة لنا عبارة عن الليفت اتريوم. ده عبارة عن الرايت فينتريكل، دي بالنسبة لنا عبارة عن الرايت اتريوم. ده عبارة عن الصمام اللي هو بسميه اتريو فنتريكولار فالف، اللي هو الميترال فالف. ده عبارة عن واحد من الاتريو فنتريكولار فالف اللي هو عبارة عن الترايكاسبيد فالف. عندنا طبعا طالع من اللي هو الليفت فينتريكل الاورطة، وعندنا هنا صمام الاورتيك فالف، وطالع طبعا من اللي هو الرايت فينتريكل اللي هو البلمونري، وعندنا اللي هو ما يسمى بالبلمونري ايه، البلمونري فالف. طيب، فمعنى كده احنا لو جينا نتكلم على الفالفز اللي عندنا، فنعرف ان احنا عندنا نوعين من الفالفات، عندنا نوعين من الصمامات الفالفز. رقم واحد عبارة عن اتريو فنتريكولار فالف، وهي عبارة عن صمامات بين الاتريا وبين الفنتريكل، سواء الجزء اليمين او الجزء اللي هو الشمال، الرايت او الليفت سايد. فاحنا عندنا اتريوفنتريكولار فالف. الاتريوفنتريكولار فالف في الرايت سايد في الناحية اليمين بالنسبة لنا هو عبارة عن الترايكاسبيد فالف، والاتريوفنتريكولار فالف في اللي هو الناحية الشمال بالنسبة لنا الليفت سايد هو عبارة عن مين؟ الليفت سايد هو عبارة عن الميترال مين؟ يبقى في الليفت سايد عبارة عن الميترال فالف. ده بالنسبة لمين؟ ده بالنسبة لي اللي هو الاتريو فنتريكولار فالف. عندنا نوع تاني من الفالفز اسمه سيمي ليونر مين؟ اسمه سيمي ليونر فالف. السيمي ليونر فالف هي عبارة عن اللي هو صمامات في اللي هو الرايت سايد اللي هو عبارة عن البلمونري فالف، وفي الناحية اللي هو الليفت سايد عبارة عن مين؟ عبارة عن الاورتيك فالف. عاوز اقول لك ان الميترال فالف هو صمام بين اللي هو الليفت اتريوم والليفت فنتريكل. عاوز اقول لك ان الترايكاسبيد فالف هو صمام موجود بين الرايت اتريا واللي هو الرايت فنتريكل. عاوز اقول لك ان احنا عندنا البلمونري فالف بين اللي هو الرايت فنتريكل واللي هو البلمونري ترانك.
عاوز اقول لك ان الاورتيك فالف بين اللي هو الليفت فنتريكل واللي هو الاورطه بالنسبه لنا. ده بالنسبه لنا هي عباره عن الصمامات. طيب تعالى بقى نتكلم على اصوات القلب. اصوات القلب ديت بتحصل ازاي؟ عاوز اقول لك ان اصوات القلب عندنا اس واحد وعندنا اس اتنين. عاوز اقول لك غلق الصمامات، يبقى نركز كده، غلق الصمامات هو اللي بيعمل الصوت بتاع اللي هو لب ضب. يبقى غلق الصمام يبقى هو اللي هيعمل الصوت بتاع لب ضب. تمام كده. طيب عندنا اس واحد نتيجة غلق انهي صمامات، واس اتنين نتيجة غلق انهي صمامات. فنركز على الاتريوفنتريكولار فالف. الغلق بتاع الاتريوفنتريكولار فالفز ده بيعمل لي الاس 1. طيب عاوز اقول لك ان احنا عندنا غلق صمامات اللي هو السيميليونر فالف دي اللي بتعمل لي الاس مين، الاس 2. فبالتالي الاس 1 نتيجة الكلوجر اوف اللي هو الميترال فالف والترايكاسبيد مين، والترايكاسبيد فالف. يبقى احنا عندنا الاس واحد بسبب ايه؟ الاس واحد بسبب الكلوجر بتاع الميترال فالف والترايكاسبيد ميم الميترال فالف واللي هو الترايكاسبيد فالف. يبقى ده عبارة عن ميم، ده عبارة عن اللي هو الصمامات اللي عندنا. طيب لما نيجي نتكلم على الاس 2، اس 2 نتيجة غلق ميم، اس 2 نتيجة غلق السيميليونر فالف اللي هو عبارة عن الاورطة والبلمونري. فاحنا عندنا A2 B2، نركز على الكلام ده. يبقى احنا عرفنا اول معلومة بالنسبة لنا في الصمامات ان احنا عندنا الكلوجر بتاع اللي هو السيميليونر فالف ده بيعتبر اس 2، والكلوجر بتاع الاتريوفنتريكولار فالف بيعتبر اس مين، اس 1. الحاجة التانية عاوزين نعرف ان احنا عندنا بالنسبة للاس 2 بيكون في سنة سبليتنج. في الاس 2 في حته سبليتنج كده لازم تكون واخد بالك منها علشان لما نيجي نتكلم على السبليتنج في الاس 2. حته السبليتنج ديت اللي هو الفكره كلها ان الاي 2 يبقى الغلق بتاع الاورطه، الاورتيك فالف بيسبق بعض الشيء اللي هو البلمونري. يبقى احنا عندنا ده نورمال ميم، ده نورمال سبليتنج في اللي هو العادي. فنركز على الكلام ده بسميه ايه؟ ده بسميه نورمال سبليتنج. يبقى النورمال سبليتنج فيه اللي هو الطبيعي ان ممكن يكون ايه؟ الاي 2 يقفل بدري سنه عن البي 2. يعني البلمونري فالف يقفل سنه عن مين؟ البلمونري فالف يقفل بدري شويه. الاي 2 سلايتلي بريسيد مين؟ سلايدلي بيكون بيسبق اللي هو البلمونري فالف كلوجر عندنا. وده تقريبا بيعمل لي جزء سبليتنج كده بسيط اثناء ميم، جزء سبليتنج بسيط اثناء الانسبيريشن. طيب تعالى بقى نتكلم على اللي هو الموضوع. تعالى نبص على الكلام اللي موجود عندنا. دي كانت مقدمة بسيطة كده احنا قلناها ان احنا عندنا في الطبيعي عندنا الاس 1 هو عبارة عن الفيرست هارت ساوند، وعندنا اللي هو عبارة عن الاس 2 عبارة عن مين؟ عبارة عن السكند هارت ساوند. قلت لك الاس 1 بسبب الكلوجر بتاع الميترال والترايكاسبيد فالف. يعني الكلوجر بتاع الاتريو فنتريكولار مين؟ الاتريو فنتريكولار فالف. اما الاس 2 بسبب الكلوجر بتاع السيميليونر فالف اللي هو الاورتيك والبلمونري مين؟ الاورتيك والبلمونري فالف كلوجر. فنركز على الحته دي. طيب تعالى بقى ندخل على اللي هو الجزئيه المهمه بالنسبه لنا، الاسباب. تعالى نتكلم على اس واحد واس 2. قلنا ان اس واحد سببه غلق مين؟ الاتريوفنتريكولار اللي هو عباره عن الميترال ومين؟ عباره عن الميترال واللي هو الترايكاسبيد فالف. فنركز على الكلام ده. الحاجه التانيه نركز على الحته ديت نزودها علشان الكلام ده هيفيدنا. الكلام ده هيفيدنا في حته الميرمرز. نركز بقى ان غلق الميترال والترايكاسبيد هيكون فين؟
يبقى غلق الميترال والترايكاسبيد بيحصل اثناء السيستول ولا اثناء الدايستول؟ لا، غلق الميترال والترايكاسبيد بيحصل في بداية الفنتريكولار مين؟ في بداية الفنتريكولار سيستول. يبقى نركز على الكلام ده. يبقى احنا عندنا الكلوجر بتاع الميترال والترايكاسبيد دولت بيحصلوا في بداية مين؟ في بداية الفنتريكولار سيستول. وحط المعلومة ديت ايه؟ حط المعلومة ديت في الاعتبار بالنسبة لك. ليه؟ هتفيدني. لان احنا قلنا ان احنا عندنا الميترال، نركز كده، الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا في بداية السيستول. اعرفها لما ناخد المرمر. طيب، الحاجة التانية بيسألك دايما الأسئلة بقى الكوزز بدون الدخول في تفاصيل. يسألك السوفت اس واحد مع مين واللاود اس 1 مع مين. اللاود اس 1 مع مين؟ نركز كده ان احنا بندور على ايه. في الاس واحد الصوت العالي احنا بندور على سبب سواء في الميترال او الترايكاسبيد. علشان ايه؟ علشان تكون واخد بالك. يعني مثلا لما اقول لك في اسباب الاس 1 ما تروحش تختار لي سبب في الاورطة وسبب في البلمونري. اصلا الاس واحد بتاع مين؟ الاس واحد بتاع غلق الميترال وغلق الترايكاسبيد. يبقى غلق الميترال والترايكاسبيد ده بتاع الاس واحد. فلما اقول لك ان الاس واحد لاود الصوت بتاع القفله عالي، فده يا اما سبب فين؟ يا اما سبب في اللي هو الميترال، يا اما سبب في الترايكاسبيد. اعرفهم بقى كده. الصوت العالي بتاع المس. يبقى الصوت العالي بتاع مين؟ بتاع المس، الميترال ستينوزيس. احفظها كده. الصوت العالي اللاود اس واحد بتاع المس اللي هو الميترال ستينوزيس. طيب، السوفت بقى عكسها اللي هو الميترال ريجيرج. السوفت اس واحد في الميترال مين؟ في الميترال ريجيرج. او بيقول لك اف لونج بي ار. لو في لونج ايه؟ لو في لونج بي ار. حته البي ار ديت احنا عندنا البي ويف ثم الكيو ار اس. عندك اللي هو البي ار. طيب الفتره دهيت احنا عندنا البي تمثل لي الاتريال كونتراكشن، والكيو ار اس بتمثل لي الفنتريكولار مين؟ الفنتريكولار كونتراكشن. فممكن بما ان الاتريا، نركز كده، بما ان الاتريا بتنقبض الاول. لما يكون الاتريا بتنقبض بدري، فبالتالي الصمامات بتاعتها بتقفل بدري عن اللي هو الصمامات بتاعت مين؟ بتاعت اللي هو الفنتريكل. فبالتالي ده هو اللونج بي ار هيخلي الصوت ايه؟ سوفت شويه بالنسبه لنا. فافتكر الاس واحد، اللاود اس واحد فين؟ في اللي هو الميترال ستينوزس. يبقى لاود اس 1 في اللي هو الميترال ستينوزس. طيب، اس واحد بقى لو انت عاوز تفهم، قلت لك انا عاوزك تحفظ الصوت العالي. يبقى الصوت العالي بتاع مين؟ الصوت العالي بتاع الميترال ستينوزس بتاع المس. طيب ليه؟ نركز كده. ليه الميترال ستينوزس بيعمل لاود اس واحد؟ الميترال ستينوزس بيعمل لاود اس 1 لسبب ان الفالفات هنا بتكون ستيف. وبالتالي بما ان الفالف ستيف، فبالتالي الحركه او الفلو بتاع الدم باثناء الكلوجر بيعمل صوت عالي. فهي الفكره كلها ان الاس واحد لاود يبقى مايترال ستينوزس سوفت يبقى مايترال ريجيرج. احفظها كده. تعالى ندخل على الجزئيه اللي بعدها الاس 2. لما جينا نتكلم على الاس 2 قلت لك بسبب غلق السيميليونر فالف. السيميليونر بالنسبه لنا اللي هو عباره عن الكلوجر بتاع الاورطه واللي هو البلمونري. طيب، عاوزين نسال نفسنا امتى يكون الاس 2 سوفت، وامتى يكون الاس 2 سبليتنج ويكون نورمال. طيب حته السبليتنج دي انا قلتها لك. قلت لك الاس 2 بسبب اللي هو غلق الاورطه والبلمونري. فاحنا عندنا A2 B2. قلت لك ان الاورطه بيقفل بدري سنه عن اللي هو البلمونري، وخاصه الموضوع ده هو بيكون واضح اثناء الانسبيريشن. فالموضوع ده هو نورمال سبليتنج اثناء مين؟ اثناء الانسبيريشن عندنا. ليه؟ لان الانسبيريشن، الفكره كلها ان الانسبيريشن لما بتاخد انسبيريشن بيزيد الفينوس ريتيرن. فلما بيزيد الفينوس ريتيرم الدم اللي بيرجع ليه اللي هو الرايت سايد بيكون ايه؟ الدم اللي بيرجع للرايت سايد بيكون كتير.
فبالتالي الناحية اليمين بتتأخر شوية، الناحية اليمين بتتأخر شوية لحد ما الصمامات بتاعتها تقفل، فبالتالي الأورطة يقفل قبل اللي هو البلمونري بشوية، فبالتالي هيظهر مين؟ هيظهر النورمال سبليتنج بتاع الاس مين؟ الاس 2. يبقى احنا عندنا السوفت اثناء الاورتيك مين؟ السوفت اثناء الاورتيك ستينوزس. وانا مش عاوزك تتلخبط، انا عاوزك تحفظهم. تحفظهم ايه؟ قلت لك تعالى نمسح الكلام ده علشان تشوف ايه؟ علشان تشوف اللي هو الموضوع ماشي ازاي. عندك اللي هو اللود، احفظها كده، اللود افتكرها كده، اللود اس واحد الصوت العالي بتاع المس. طيب اللود نركز كده بقى، اللود اس واحد بتاع مين؟ اللود اس واحد بتاع اللي هو المس. طيب تعالى نتكلم على مين؟ تعالى نتكلم على السوفت. السوفت في اللي هو الاس واحد. السوفت في اس واحد ده بتاع اللي هو الميترال مين؟ الميترال ريجيرج. طيب السوفت في اللي هو الاس مين؟ السوفت في اللي هو الاس 2. السوفت في الاس 2 بتاع الاورتيك مين؟ الاورتيك ستينوزس. فانا عاوزك تحفظ ان الميترال ستينوزس بيعمل لود اس واحد، والاورتيك ستينوزس بيعمل سوفت اس 2. اعكسهم. كل اللي انا عاوزك تعرفهم ان انت تعكسهم. احنا عندنا في اللي هو الناحية الشمال، الناحية الشمال عندنا ايه؟ عندنا الميترال، وعندنا اللي هو الاورطة. الصمامات بتاعت مين؟ الصمامات بتاعت الناحية الشمال. طيب نركز كده ان احنا عندنا الميترال ستينوزس والاورتيك ستينوزس. الميترال بيعمل اس واحد والاورطة كلوجر بيعمل اس 2. لكن الميترال نركز، الميترال بيعمل لود اس واحد، والاورتيك ستينوزس بيعمل سوفت مين؟ بيعمل سوفت اس 2. انا عاوزك تحفظهم بيه اللي هو الطريقه ديت علشان ما تنساهمش. طيب تعال نتكلم على الاس 3. لما نيجي نتكلم على اللي هو الجزئيه بتاعه السيرد هارت ساوند او اللي هو الجالو بريزم، ده بسبب ايه؟ شوف، بسبب diastolic filling of the mean caused by diastolic filling of the ventricle. الموضوع كله ان احنا عندنا rapid ventricular filling في early الدياستول. لما نيجي نتكلم اثناء الدياستول، احنا عندنا ايه اثناء اللي هو الفكره كلها؟ اثناء الدياستول احنا عندنا في حوالي 70% احنا عندنا حاجه اسمها ايزو فوليميك كونتراكشن، وعندنا حاجه اسمها ايرلي رابيد مين؟ ايرلي رابيد فيلينج، وعندنا حاجه اسمها دايستيزيس، وعندنا حاجه بعدها اسمها ايه؟ ليت فيلينج. دولت عباره عن الفيزس بتاعه الدياستول. الفيزز بتاعت الدايستولي عندك ايزو فوليميك كونتراكشن، وعندك الايرلي رابيد فيلينج، وعندك الدايستيزيس، وعندك الليت فيلينج. في الطبيعي ان الايرلي فيلينج بيمثل 70%، وبعد كده ال 30% الباقيين ليت فيلينج بمساعدة الاتريال كونتراكشن. فبمساعدة الاتريال كونتراكشن ال 30% الباقيين ينزلوا. فالفكرة كلها ان احنا عندنا ايه؟ ان احنا عندنا الرابيد فنتريكولار فيلينج في الايرلي دايستول. فالرابيد فنتريكولار فيلينج في اللي هو الايرلي دايستول ده الطبيعي اللي بيحصل علشان ينزل اغلب الدم. قد يكون 70% من الدم بينزل ايرلي رابيد فيلينج. طيب الفكرة كلها بقى لو احنا عندنا مشكلة في القلب، لو عندنا ليفت فنتريكولار فيلير او عندنا كونستريكتيف بيريكاردايتس، فاحنا عندنا مشكله، عندنا الدايستوليك هارت فيلير، عندنا مشكله، عندنا امبيرد في الريلاكسيشن، وعندنا مشكله في ديكريز الكومبلاينس. وديكريز الكومبلاينس بسبب الاستيفنس بتاع مين؟ الاستيفنس بتاع الفنتريكل. فبالتالي نركز بقى، السيرد هارت ساوند ده يحصل ازاي؟ الاتريال كونتراكشن لما الاتريم يجي ينقبض علشان ينزل الدم، ولما يجي ينقبض ضد ستيف فنتريكل، لما يجي ينقبض ضد ستيف فنتريكل هيعمل الصوت اللي هو الجالو بريزم او الاس ميم او اللي هو الاس 3. فنركز ان احنا عندنا ايه؟ ان احنا عندنا
في الاس 3 الفنتريكولار مين؟ الفنتريكولار فيلنج، ده دايستوليك فنتريكولار فيلنج. كونسيدرد نورمال، ممكن يكون الاس 3 نورمال لو اقل من 30 سنه، وممكن اب تو 50 سنه في اللي هو الفيميل. لكن هيرد، ده السؤال اللي بيجي لك اعراض هارت فيلير. هيرد ان ليفت فنتريكولار هارت فيلير، عيان الدايليتد مين؟ الدايليتد كارديوميوباثي، وكذلك في اللي هو الكونستريكتيف بيريكاردايتس، وكذلك في اللي هو الميترال مين، وكذلك في اللي هو الميترال ريجيرش. فالثلاثه دولت بتسمع فيهم الاس مين؟ الثلاثه دولت بتسمع فيهم الاس 3، لان الكلام ده ايه؟ الكلام ده مهم. فاحنا لو عاوزين نقسم الاس 3 لنورمال او فيسيولوجيك، ده ممكن يكون نورمال في الناس اللي اقل من 30 سنه، وفي الفيميل اب تو كام؟ في الفيميل ممكن يوصل ل 50 سنه. لكن ده بالنسبه للاسباب الباثولوجيكال. الاسباب الباثولوجيكال الليفت فنتريكولار فيلير، دايليتد كارديوميوباثي، او كونستريكتيف بيريكاردايتس، او الميترال ميم، او اللي هو الميترال ريجارجيتيشن عندنا. طيب تعال نتكلم على الجزئيه اللي بعد كده، الفورس مين؟ الفورس هارت ساوند. الفورس هارت ساوند ممكن اسمعه الفورس هارت ساوند اكتب بين قوسين كده، او هي مكتوبه ايه؟ كونسايد ويز ذا بي ويف في اللي هو الاي سي جي. اكتب ان الفورس هارت ساوند بيسبق الاس 1، يبقى احنا عندنا الاس 4 ثم مين؟ ثم اللي هو الاس 1. فالسبب بتاع الفورس هارت ساوند ان احنا عندنا برضو اتريال كونتراكشن ضد الستيف فنتركل. فالاتريال كونتراكشن برضو ضد الستيف فنتركل يعمل لي الفورس مين؟ يعمل لي الفورس هارت ساوند. وده فين؟ ده في الاورتيك ستينوزس، وفي الهوكم، وفي الهايبرتنشن. شوف، اتريال كونتراكشن اجينست ستيف فنتركل، اتريال كونتراكشن ضد ستيف مين؟ ستيف فنتركل. الحاجه الثانيه في الهوكم عندنا حاجه اسمها الدبل ابيكال امبالس نتيجه البلبابول مين؟ البلبابول اس 4. فنركز ان احنا عندنا دلوقتي اخدنا معلومتين في الاورتيك مين؟ اخدنا معلومتين في الاورتيك ستينوزس. الاورتيك ستينوزس بيعمل لي سوفت اس 2، والاورتيك ستينوزس بيعمل لي اس مين؟ اس 4. يبقى الاورتيك ستينوزس بيعمل لي سوفت اس 2 وبيعمل لي اس 4. عندك الهايبرتنشن والهوكم كذلك بيعملوا مين؟ بيعملوا اس مين؟ اس 4. طيب لما نيجي نتكلم بقى على اللي هو الجزئيه بتاعت السايت اوف الاوسكالتيشن، احنا عندنا البلمونري والاورطه والميترال والترايكاسبيد. لو جينا نرسم رسمه بسيطه كده، عندنا ده السكند انتركوستال سبيس، ده عباره عن مثلا الاسترنا. عندنا في السكند انتركوستال سبيس على الناحيه اليمين، وعندك السكند انتركوستال سبيس على الناحيه الشمال. على الناحيه اليمين بيساوي الاورطه، اورطه الرايت، اورطه رايت. يبقى الاورطه في الرايت سكند انتركوستال سبيس في الابر ستيرنال بوردر، وقصادها مباشره اللي هو البلمونري. البلمونري في الليفت سكند انتركوستال سبيس في الابر ستيرنال بوردر. طيب تعالى ننزل بقى للترايكاسبيد وننزل اللي هو الميترا. الترايكاسبيد نركز كده، الترايكاسبيد في الفورس في الناحيه الشمال. شوف انا حاطط لك هنا في الشمال اهو، في الفورس انتركوستال سبيس في اللور ستيرنال ليفت ستيرنال بوردر. طيب الميترال في الفيفث انتركوستال سبيس ميديال تو ذا ميد كلافيكولار مين؟ ميديال تو ذا ميد كلافيكولار لاين. لو بصيت على الصورة ديت الأماكن بتاعتنا اهيت اللي بيتسمع فيها. شوف نركز الأورطة في السكند انتركوستال سبيس في الرايت ستيرنال بوردر. طيب شوف البلمونري في السكند انتركوستال سبيس، ولكن هنا في الليفت ستيرنال بوردر. الاورتيك فالف از هيرد ديورنج الاس 2، والبلمونري فالف بيتسمع اثناء الاس 2. تعالى للترايكاسبيد. الترايكاسبيد والميترال، الترايكاسبيد خلاها فين؟ في اللي هو الفورس انتركوستال سبيس ليفت ستيرنال بوردر، والميترال فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار مين؟ ميد كلافيكولار لاين. عندنا زي ما احنا شايفين هنا الاورطه، هنا البلمونري، هنا الترايكاسبيد، وهنا الميترال بالنسبه لنا. طيب تعال نتكلم بقى على الاس 1. الاس 1 انا خلاص قلتها، سبب الاس 1 الكلوجر بتاع الميترال والترايكاسبيد. ايه الاسباب بتاعه اللود اس 1؟
اتكلمنا على واحد منها قلنا الميترال مين؟ قلنا الميترال ستينوز. تعال نتكلم على اللود اس واحد. الميترال مين؟ الميترال ستينوز. طيب اتكلمنا على الليفت تو رايت مين؟ ليفت تو رايت شنط. طيب اتكلمنا على شورت بي ار انترفال او اتريال بريماتيور بيت والهايبر دايناميك ستيت، كل ده بيمثل لي لود اس 1. يبقى اللود اس 1 نركز كده عباره عن الميترال ستينوز، وعباره عن الشنط الليفت تو رايت شنط، وعندك الشورت بي ار انترفال، وعندك الهايبر دايناميك مين؟ الهايبر دايناميك ستيت عندنا، والاتريال بريماتيور بيت. طيب تعال نتكلم على اسباب الكويت اس 1 اللي هو السوفت اس 1. اكتب بين قوسين اللونج بي ار انترفال اللي احنا لسه شارحينها، والحته الثانيه الميترال مين؟ الميترال ريجارجيتيشن. يبقى الاسباب بتاعتنا، الاسباب دي كلها في اللي هو الاسئله، الاسباب دي كلها موضع مين؟ موضع اسئله، لانها بتتسال عندنا. يبقى احنا عندنا الاس واحد بسبب الكلوجر بتاع الميترال والترايكاسبيد، وقلنا نحفظهم ات ذا ستارت اوف مين؟ الفنتريكولار مين؟ الفنتريكولار سيستول. ده البدايه بتاعت اول صوت اللي هو بسميه ايه؟ لب. احنا عندنا الكلاسيك هارت ساوند عباره عن لب، عباره عن لب ضبط. يبقى ده بالنسبه لي اللي هو عباره عن اللب. رقم واحد بالنسبه لنا من اسباب اللود اس واحد الميترال ستينوزس، لان احنا عندنا ستيفنس نارود فالف سناب، وبالتالي هيعمل لود اس واحد. الحاجه الثانيه اللي هو الليفت تو رايت مين؟ الليفت تو رايت شنط، لان البلاد فلو هيزيد على اللي هو الميترال اريا. البلاد فلو لما بيزيد على الميترال اريا فالكلوجر هيكون ايه؟ الكلوجر هيكون قوي عندنا. وعندك الهايبر دايناميك ستيت، اكتب زي اسباب الانيميا مثلا، زي اللي هو الهايبر ثايروديزم، زي اللي هو الفيفر. كل ده بيعمل لي حاجه اسمها ايه؟ هاي كاردياك اوت بوت. كل ده بيعمل هاي كاردياك اوت مين؟ هاي كاردياك اوت بوت، وبالتالي بيعمل لود اس 1. طيب الاسباب بتاعتنا في السوفت اس واحد اللي هو الميترال مين؟ الميتر ريجارجيتيشن، لان الفالف ايه؟ الفالف ليك، الفالف بعاد عن بعضهم، فالكلوجر القفله هتكون ضعيفه، فهيحصل لي سوفت مين؟ سوفت اس واحد. طيب تعالى بقى للجزئيه بتاعت السكند هارت ساوند، اكتب عليها مهمه جدا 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 فوق ما تتخيل. اسئله كتير جدا في اللي هو الجزئيه ديت على السكند هارت ساوند. طبعا احنا عارفين ان السكند هارت ساوند بسبب الكلوجر بتاع السيميليونر فالف اللي هو عباره عن الاورتيك فالف واللي هو البلمونري فالف. لكن لازم تكون واخد في اعتباراتك معلومه مهمه، ان الاورتيك فالف كلوزد فولود باي كلوزد الاول. يبقى الاورتيك فالف الاول ثم البلمونري فالف، فاحنا بنمثلها A2 B2 عندنا. فنركز على اللي هو المعلومه ديت لانها مهمه. الاي 2 الكلوجر بتاع الاورتيك، والبي 2 الكلوجر بتاع البلمونري مين؟ البلمونري فالف. تعال نتكلم على الاسباب بتاعه اللود مين؟ تعال نتكلم على الاسباب بتاعه اللود اس 2. لما نيجي نتكلم على الاسباب بتاعه اللود اس 2، اول حاجه الهايبرتنشن، سيستوليك هايبرتنشن او بالمونري هايبرتنشن، وده سبب مهم جدا جدا للود اس 2. كذلك الهايبر دايناميك ستيت، الهايبر دايناميك ستيت سواء في الاس 1 او الاس 2 احد الاسباب المهمه. تعال نتكلم بقى على الاي اس دي، الاي اس دي وزود بالمونري هايبرتنشن. يبقى الاي اس دي وزود مين؟ وزود بالمونري هايبرتنشن، مين اللي هو الاسباب اللي عندنا اللي بتزود الاس 2. يبقى احنا عندنا اللود اس 2 مع الهايبرتنشن سواء كان سيستوليك او بالمونري مين؟ بالمونري هايبرتنشن. السوفت اس 2 نركز السوفت اس 2 مع الاورتيك مين؟ مع الاورتيك ستينوزس. نركز الميترال ستينوزس بيعمل لود اس 1، واللي هو الاورتيك ستينوزس بيعمل سوفت اس 2. نركز على الحتتين دولت لانك بتتلخبط فيهم. تعال بقى نتكلم على الموضوع بتاع السبليتنج. شوف احنا لما نيجي نتكلم على الاس 2، الصوره ديت مهمه جدا. الاس 2 اللود اس 2 فين؟ في الهايبرتنشن. السوفت اس 2 فين؟ في الاورتيك مين؟ الاورتيك ستينوزس. طيب الحاجه اللي بعد كده نركز على الحاجة الوحيدة المهمة بالنسبة لنا، فيكسد وايد سبليتنج، فيكسد
فيكسد سبليتنج. نركز كده افتكرها، فيكسد سبليتنج، فيكسد سبليتنج اس 2 بيساوي ايه اس دي. ده سؤال مهم جدا في الاسئله اللي احنا هنحلها. طالما فيكسد سبليتنج اس 2 بيساوي ايه اس دي. طيب تعالى نتكلم على الوايدلي سبليتنج. الموضوع بتاع الوايدلي مين؟ الوايدلي سبليتنج مهم بالنسبه لنا. يبقى احنا قلنا ايه؟ عندك اللويد الهايبرتنشن سواء كان سيستميك او بالمونري، عندك السوفت اللي هو الاورتيك مين؟ الاورتيك ستينوزس. طيب تعال نتكلم على الفيكسد سبليتنج اس 2 اللي هو عباره عن الاي اس دي. نركز كده، عباره عن مين؟ عباره عن الاي اس دي. ليه بقى موضوع الاي اس دي؟ احنا عندنا في اللي هو الاي اس دي طبعا بين الاتريا وبعضها. يبقى الليفت المين؟ نركز كده، الليفت تو الرايت. بما اننا احنا بننقل من ليفت تو رايت شنط، فبالتالي نركز كده الدم بينتقل من الناحية الشمال للناحية اليمين. فبالتالي هنا دم كتير، فالبلمونر هياخد وقت، البلمونر هياخد وقت لحد ما يقفل، والاورطة هيقفل بدري عنه. فبالتالي الاورطة هيقفل بدري والبلمونر هيتأخر، فهيحصل لي سبليتنج، وده بيسميه فيكسد سبليتنج اللي هو مين؟ فيكسد سبليتنج اس 2. طيب تعال نتكلم على الوايدلي سبليتنج. الوايدلي سبليتنج احنا عندنا A2 عندنا B2. وايدلي سبليتنج المسافة بينهم، شوف وايدلي سبليتنج، يبقى ال A2 هيقفل بدري وال B2 هيقفل ايه؟ ال B2 هيقفل متأخر. الموضوع ده هو نركز كده اثناء الديب انسبيريشن، لان اثناء الديب انسبيريشن، اثناء الديب انسبيريشن بيزيد ايه؟ بيزيد الفينوس ريتيرن على الناحية اليمين، وبالتالي الناحية اليمين بتاعة البلمونر هتتأخر شوية، وبالتالي هيحصل وايد سبليتنج عندنا. الحاجة اللي بعد كده الرايت باندل برانش بلوك، في مشكلة في التوصيل في الناحية اليمين، رايت باندل برانش بلوك، فيحصل ديلي في الرايت فينتريكولار امتنج، وبالتالي البي 2 هيقفل متأخر. فنركز على اللي هو الأسباب ديت، لأنها أسباب إيه؟ أسباب مهمة جدا جدا عندنا. فالرايت باندل نركز كده، الرايت باندل برانش بلوك ده بيكون ايه؟ بيكون وايدلي سبليتنج. الاي اس دي بيكون فيكسد ايه؟ فيكسد سبليتنج في اللي هو الميدل. الهايبرتنشن بيكون لاود مين عندنا؟ طيب تعالى نتكلم على الريفرسد مين؟ تعالى نتكلم على الريفرسد سبليتنج. في الموضوع بتاع الريفرسد سبليتنج اكتب اسمه الثاني بارادوكسيكال. اسمه الثاني ايه؟ بارادوكسيكال سبليتنج. يعني ايه ريفرسد سبليتنج؟ يعني احنا عندنا الطبيعي الاي 2 ثم البي 2. ريفرسد بقى العكس، معناها ان البي 2 يقفل الاول وبعدها الاي 2، معناها ان الاورطه اتاخر لحد ما قفل. لو في مشكله في الناحيه الشمال ليفت باندل برانش بلوك، او في سيفير اورتيك ستينوزس، وبالتالي الاورطه هيتاخر لحد ما يقفل، ويكون البلمونري قفل ايه؟ البلمونري قفل قبله. فهي ديت الفكره. يبقى في الليفت باندل برانش بلوك في ديلي في الكلوجر بتاع الاورطه، او في سيفير في الاورتيك ستينوزس كذلك. كل ده من الاسباب اللي هي مهمة جدا جدا، ايه؟ مهمة جدا جدا بالنسبة لنا. طيب يبقى احنا كده عندنا مين؟ عندنا ديت الاسباب. هل في اسباب تانية؟ في اسباب تانية اللي هي مكتوبة هنا. يبقى السبب الوحيد للفيكسد سبليتنج اس 2 هو الاي اس دي، ودي معلومة حطها في اعتباراتك. طيب تعال نتكلم على الوايدلي سبليتنج. احنا قلنا الحاجتين الاساسيين، الرايت باندل برانش بلوك والديب انسبيريشن. يبقى الديب انسبيريشن والرايت باندل برانش بلوك. طيب تعالى نتكلم على اسباب تانية. البلمونري ستينوزس بيعمل وايد سبليتنج. ليه؟ البلمونري ستينوزس نركز كده في البلمونري ستينوزس، بما ان في مشكله في اللي هو البلمونري ضيق، فهياخد وقت لحد ما يعدي كل الدم من الرايت فينتريكل، فهيحصل ديليت في اللي هو مين؟ ديليت في الرايت فينتريكولار امتنج، وبالتالي البلمونر هيتاخر، فالاورطه هيقفل بدري، فالاي 2 ثم البي 2 هيحصل وايت سبليتنج. كذلك في السيفير مايترال ريجرجيتيشن. ليه في السيفير مايترال ريجرجيتيشن نفس مين؟ نفس الفكره، هيحصل وايد مين؟ وايدلي سبليتنج في اللي هو الريجرجيتيشن بتاعنا، السيفير مايترال ريجرجيتيشن عندنا. طيب لما نيجي نتكلم على الريفرسد او البارادوكسيكال، ده شوف الليفت باندل برانش بلوك ثم السيفير اورتيك مين؟ ثم السيفير اورتيك ستينوزس. عندك اللي هو الرايت فنتريكولار مين؟ الرايت فنتريكولار بيسنج.
ليه؟ لان في ديلي في الليفت فنتريكولار كونتراكشن. هيحصل هنا ديلي في الليفت فنتريكولار كونتراكشن، وبالتالي هيحصل ديلي في الكلوجر بتاع الاورتيك فالف عندنا. عندك الولف باركنسون طيب مين؟ طيب بي. نركز ان الولف باركنسون طيب بي بكوز ايرلي بيتو هيحصل كلوجر للبلمونري قبل مين؟ قبل الاورطه، بالاضافه للبيتنت داكتس مين؟ بالاضافه اللي هو البيتنت داكتس ارتريوزس. فنركز على اللي هو الكلام ده، لان ايه؟ لان الكلام ده بالنسبه لنا مهم جدا في اللي هو الاسئله. تعال نبص على اللي هو الاسئله اللي عندنا دي. الاسئله اللي عندنا ديت بتقول لك ايه؟ تعال نشوف اول سؤال. بقول لك 75 year old man. احنا عندنا 75 year old man بريزنت بايه؟ هو جاي للامرجنسي بشورتنس اوف بريس وارثوبنيا. طيب عنده باست ميديكال هيستوري اسكيميك هارت ديزيز، وبياخد اسبرين وبيزوبرولول وراميبريل وسبايرونولاكتون. غالبا العيان ده هارت فيلير ليفت فنتريكولار فيلير. الحاجه اللي بعد كده نركز كده، عنده شوف بايلاترال كراكلز اكستندنج تو ذا ميد زون، مفيش ميرمر، ما عندوش بريفرال ايديما. فالعيان ده غالبا ليفت فنتريكولار فيلير، وبالتالي الايرلي ساين في الكونديشن دي بيساوي الاس مين؟ الايرلي ساين في اللي هو الكونديشن ديت هيساوي الاس 3. ونركز على الكلام ده لان الكلام ده مهم جدا بالنسبه لنا. طيب تعالى ندخل على السؤال اللي بعد كده. بيقول لك which of the following concerning the third heart sound is correct. طيب الثيرد هارت ساوند caused by systolic filling of the ventricle؟ لا، diastolic filling. may be heard in constrictive pericarditis. قلت لك فين؟ قلت لك في الليفت ventricular failure والكونستريكتيف مين؟ والكونستريكتيف بيريكاردايتس. فديت الاجابه ايه؟ الاجابه اللي هو المظبوطه بالنسبه لنا. طيب لما ندخل على اللي هو السؤال اللي بعد كده، يو ار ا دكتور. نركز كده، يو ار ا دكتور ان مين؟ ان اون ذا ميديكال اسسمنت يونت يو ار اسكت تو ريفيو 52 يير اولد مان ويز باست ميديكال هيستوري اوف بروستاتيك كانسر، او بياخد ايه؟ وبياخد كيموثيرابي. طيب الحاجه اللي بعد كده، he describe 1 week history of gradually worsening dyspnea and dizziness. He deny a persistent cough but state he has 2 episode of frank hemoptysis. He deny collapse or اللي هو مين؟ loss of conscious level. طيب الايكو بتاعنا شوف adequate left ventricular systolic function والايجكشن fraction اكتر من 55%. في right ventricular enlargement with estimated اللي هو البلمونري arterial systolic pressure 44 44 ملم زئبق عندنا. طيب evidence of right atrial مين؟ right atrial enlargement. طيب هنا السؤال بيسألك على مين؟ بيقول لك ايه الموست لايكلي كارديوفاسكولار ابنورماليتي فاوند في اللي هو الاوسكالتيشن في العيان ده. العيان ده نركز كده، العيان ده هو ده بالنسبه لي عيان هارت فيلير، فاكتر حاجه اسمعها في اللي هو الاوسكالتيشن بالنسبه لي اللي هو مين؟ الموضوع بتاع الهارت ساوند. بما ان احنا عندنا هايبرتنشن بالمونري مين؟ عندنا بالمونري هايبرتنشن، فاكتر حاجه هنسمعها في العيان ده هو اللاود اس مين؟ اللي هو اللاود اس 2 عندنا. فنركز على الجزئيه دي. طيب تعالى ندخل على اللي هو السؤال اللي بعد كده. 62 year old. نركز كده، 62 year old man with background of اللي هو COPD attend for the mean attend for his annual check up. He is on 1 liter of home oxygen for 15 hour a day. treatment of COPD include salbutamol. الحاجة اللي بعد كده اللي هو السيمبيكورت واللي هو التايوتروبيوم انهيلر. تمام كده، ده بالنسبة لي اللي هو الجزئية دي. الحاجة اللي بعد كده بيقول لك ايه؟ on examination you can ايه؟ on examination you can hear scattered with no crackles. You are also not betting mean? You are also not betting edema in both leg. طيب when you listen to his heart sound you suspect that he may have pulmonary hypertension. طالما الموضوع عندك pulmonary hypertension نركز كده،
طالما الموضوع فيه بالمونري هايبرتنشن يبقى الإجابة بتاعتنا إيه؟ لود مين؟ لود سكند هارت ساوند. يبقى الإجابة بتاعتنا لود سكند مين؟ لود سكند هارت ساوند، زيها زي السؤال اللي كان قبله بتاع مين؟ اللود سكند هارت ساوند. ليه؟ لأن احنا قلنا في اللي هو العيان ده كان عنده بالمونري مين؟ قلت لك العيان ده كان عنده من الهيستوري بتاعه بالمونري هايبر إيه؟ بالمونري هايبرتنشن. طيب تعال نتكلم على 32 year old woman come to the office due to exertional dyspnea that has progressed to over the last year. She can hardly walk a block without stopping to rest. On physical examination, the patient has loud second heart sound over the mean over the left upper sternal border. طيب هو بيشرح لك ايه؟ بيشرح لك left upper sternal border يعني بالمونري مين؟ يعني الإجابة باختصار بالمونري هايبر ايه؟ بالمونري هايبر تنشن عندنا بكل سهولة. طيب عندك 62 year old man examined in the cardiology clinic during cardiac auscultation. It is noted that the pulmonary component of the second heart sound occur before the aortic. يعني البيتو قبل مين؟ قبل اللي هو الايتو، ده بسميه ريفيرسد مين؟ ده بسميه ريفيرسد سبليتنج. وبما انه ريفيرسد سبليتنج هندور على الليفت باندل برانش بلوك. ليه ليفت باندل برانش بلوك؟ الناحيه الشمال هتكون ايه؟ متاخره، فالناحيه اليمين تقفل بدري، فالبلمونري يسبق مين؟ يسبق اللي هو الاورطه. نركز، شوف انا حاطط لك اهو الليفت، نركز كده، الليفت ديلي الايه والرايت ديلي البي. الليفت بيعمل ديلي للايه فبيعمل بارادوكسيكال او ريفيرسد سبليتنج، الرايت بيعمل ديلي للبي فبيعمل وايت مين؟ وايت سبليتنج. عندنا 71 year old man with history of ischemic heart disease جاي لي اللي هو الاي ار بكولابس هنا فيل باك تو نورمال، الاي سي جي ساينس ريز، وكان عنده ليفت باندل برانش بلوك. طالما عندنا ليفت باندل برانش بلوك، الناحيه الشمال متاخره، فالناحيه اليمين تقفل بدري، فاحنا عندنا بي 2 اي 2، فده بسميه ريفيرسد ميم، ده بسميه ريفيرسد سبليتنج اوف الاس ميم اوف الاس 2. طيب which of the following cause second heart sound loud؟ ده بيساوي سيستميك او بالمونري هايبر ميم، سيستميك او بالمونري هايبر ايه او بالمونري هايبر تنشن. طيب which of the following cause soft؟ نركز كده على الاسباب بتاعت السوفت سكند هارت ساوند بيساوي اورتيك ستينوزس. يبقى السوفت هارت ساوند بيساوي ايه؟ اورتيك ستينوزس. طيب هنا بيسالك على الفورس هارت ساوند الاس 4، الفيتشرز بتاعته ان هو ايه؟ ان هو كونسايد مع مين؟ مع البي ويف. يبقى الاس 4 كونسايد مع مين؟ مع البي ويف بتاعت الاي سي جي. هنا 56 year old man attend اللي هو الجي بي سيرجري فور روتين بلاد بريشر تشيك اند اكزامينيشن. الحاجه اللي بعد كده he has no immediate concern and his past medical history عباره عن hypertension وعباره عن مين؟ وعباره عن أزمة. he feel well on himself. طيب he appear well and observation are normal except raised blood pressure، ضغطه عالي. during auscultation لاحظنا الفورس هارت ساوند. نركز في الاي سي جي، الفورس هارت ساوند كونسايد مع مين؟ مع اللي هو البي ويف عندنا.